حاسبني وخودك رايك لا تسلي ولا نسالك ما بقى نجري. وافق مجلس الوزراء برئاسة الرئيس عبد العزيز بوتفليقة على الرفع من قيمة الرسوم على الوقود والهاتف النقال والمواد الكمالية المستوردة. الإجراءات الجديدة التي سترد في قانون المالية 2016 توخت استشرافا وصف بالحذر لعائدة صادرات المحروقات بسبب تراجع سعر البرميل دوليا. الرئيس بوتفليقة ألح على الطاقم الحكومي ضرورة شرح الوضع المالي الذي تمر به البلاد، لكنه يعول على تفهم الشعب لذلك حفاظا على استقلالية القرار الاقتصادي. Que ces jeunes filles qui représentent justement cette belle nation qui est l'Algérie française, qui est l'Algérie, mais elle est française en même temps. On est en France. الجزائريات والجزائريين يفهموا باللي قاعدين مناش راح نمسوا تماما تطوير البلاد وفي المستوى المعيشي، ولكن 2015 لازم يكون تضامن قوي. استقبال إعلامي وجماهيري كبير للنجمة ليلى علوي. كان هذا التصريح خاص للتلفزيون الجزائري. أنا مبسوطة أنا في الجزائر، حقيقي أول مرة ومتأخرة، بس أنا بحب الجزائر أوي. ابتداء من هذه السنة القيام بمراجعة معتدلة وتدريجية لتسعيرة بعض المواد وهي الوقود والكهرباء والغاز. حاسبني وخودك رايك لا تسلي ولا نسالك ما نبقى نجري وراك سير في حالي وسير في حالك. بمجيء وجه الشر عبد الرحمن بن خالفة وزير المالية الجزائري الجديد إلى الحكومة، جاءت إجراءات صارمة مع المواطن تفرض التقشف عليه، رحمة مع رجال الأعمال اللصوص تدعو إلى مساعدتهم باسم تطوير الاستثمار في الجزائر. طبعا لكل شيء سبب، ولذلك فإننا في مجلة السياق العربي أردنا أن نبحث عن سبب تكالب هذا الوزير على المواطن البسيط وتذلله لرجال الأعمال، ونطلعكم من خلال هذا الريبورتاج الذي أجريناه على النتائج التي وصلنا إليها، نتائج خطيرة تكشف تورط هذا الوزير ومصلحته في استمرار الوضع الاقتصادي المزري الذي تعيشه البلاد، الذي سيقود إلى تحكم رجال الأعمال والأوليغارشية في دائرة القرار السياسي الجزائري، واستمرار الفقر واستمرار انتهاك حقوق المواطن الجزائري في العيش الكريم والمساواة والعدالة الاجتماعية. ياك انت اللي على بالك، شكون يصيب دواك وشكون يقرا لك تمك، يعلم من لمولك هو العالم بفعالك. حاسبني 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 ولا تزيد في ميزانك، ولا تزيد في ميزانك. من الحمق والبلاهة وكذلك من العمالة والتآمر على البلاد أن يعين وزير للمالية هو في حقيقة الأمر موظف في البنوك لا يهمه إلا مصلحة هذه البنوك وكيفية حصولها على رساميل على حساب الاقتصاد الكلي أو الاقتصاد الجزئي. ومن التفاهة والتآمر على البلاد أن يكون هذا الموظف حريصا على المستثمرين الذين يريدون أن يمولوا استثماراتهم من الخزينة العمومية أكثر من حرصه على المواطن الجزائري. لكن خلفية هذا الوزير كموظف سابق في عدة بنوك ليست هي المشكلة الوحيدة. هنالك سر نكشفه لكم لأول مرة عن هذا الوزير. هذا الوزير هو موظف عند رجل الأعمال يسعد ربراب،
يعمل مستشارا في شركة اسمها ساب سولوشنز، شركة تملكها جزائرية لديها أصول مغربية تعيش في فرنسا اسمها صباح مراكش. وصباح مراكش هي مجرد غطاء ليسعد ربراب المالك الحقيقي لشركة ساب سولوشنز. قالت لي إن مهمتي هي أن أجعل منك قاتلا اقتصاديا، وهو أن تدفع قادة مختلف البلدان إلى أن يصبحوا جزءا من شبكة واسعة لدعم المصالح الاقتصادية الأمريكية. وفي نهاية المطاف يقع هؤلاء القادة في مصيدة الديون، الأمر الذي يضمن اتخاذهم مواقف موالية لنا، وعندما تستدعي الحاجة فسوف نستخدمهم لتحقيق أغراضنا السياسية والاقتصادية والعسكرية. قالت لك كل ذلك بالصريح العبارة؟ قالت ستصبح قاتلا اقتصاديا هكذا بالحرف؟ نعم هكذا بالضبط، وقد استفسرت حينها وما معنى هذا التعبير، فأجابت بأنه في الدوائر التي تعمل فيها يستخدمون هذا التعبير. أذكر أنها قهقهت عندما سألتها: قاتل اقتصادي؟ ما هذا؟ لقد دخلت الشركة كخبير اقتصادي وليس كقاتل اقتصادي، وهذا أدخل السرور في نفسها وفي نفسي، ورحنا نضحك معا. أكرر أنها استغلت بمهارة نقاط ضعفي، وبدأت أفكر في قرارة نفسي: يا إلهي، يبدو أنني سأصبح جيمس بوند. تركني من بالك، رجعت سبة وهلاك، الناس جابوا لي اخبارك. حاسبني حاسبني حاسبني، ادي غير اللي بقالك، ادي غير اللي بقالك. حاسبني وخذ وياك، ما تسألني ولا انسالك، ما نبقى نجري وراك، تصير في حالي ويصير في حالك.
والعالم تفعاله. حاسبني حاسبني تزيد في ميزانك ولا تزيد في ميزانك. حاسبني وخذ قرارك ما تسألني ولا أسألك نبقى نجري وراك نسير في حالي نسير في حالك. حاسبني وخذ قرارك ما تسألني ولا أسألك نبقى نجري وراك نسير في حالي نسير في حالك. حاسبني وخذ قرارك ما تسألني ولا أسألك نبقى نجري وراك نسير في حالي نسير في حالك. شفت مع وين الدار ما تحسبني كيف حالك يا كان ناقص مشكاك في الدنيا ما هو سالك. اشحال قسيت معاك وشحال ساعة فتح بالك غير ننساني وننساك غيرت وفهمت حسابك. حاسبني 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 لديالي ما هو ديالك لديالي ما هو ديالك. والآن نختم هذا الفيديو ببعض مظاهر التقشف التي يعيش فيها وزير المالية. انظروا إلى منزله في دار إبراهيم الذي يقع في 3 طوابق. هل هذا منزل رجل متقشف؟ وانظروا إلى عرس ابنه الثاني في الجزائر، فقد عقد نعيم قرانه في فرنسا على زوجته ميلودي تشانشيا، ثم أعاد التعريس بها مرة أخرى في الجزائر بعرس ثان صرفت فيه مبالغ خيالية، حتى أن حجم علبة الحلوى التي تهدى لضيف العرس حجم لم أره شخصيا في حياتي في أي عرس جزائري. وانظروا إلى الوزير المتقشف جدا يفخر في صفحته الشخصية على الفيسبوك برحلته المكلفة إلى اليونان ليهنئه ابنه نعيم وصهره زوج ابنته الطيار محمد لمين غزالي، وابنه الأكبر عبد الحق وابنته ريم الحسنة بن خلفة يهنئونه بالتقشف الذي مارسه وهو في اليونان. يا معالي الوزير، ابنك وضع في صفحته الشخصية في الفيسبوك صورا لنفسه وهو في الحج. يمكنك أن تقول له بأنه إذا حج بأموال الربا وأموال المناصب التي تولاها بدعم منك فحجه باطل، عليه أن يعيده بأموال حلال. وإذا لم تستفد من رحلتك إلى اليونان في أن تعرف كيف يجب أن تتعامل الحكومات مع شعوبها وكيف تمارس التقشف على الحكومات قبل الشعوب، فإنك لم تستفد شيئا. وأنا أرى أن حكومة اليونان أقرب إلى الإسلام منك ومن أمثالك. طمع وين اداك ما تحسبني كي بحالك ياك النقص مشكاك في الدنيا ما هو سالك. غير سمحني في شقاك غير تركني من بالك كي رجعت سبا وهلاك الناس جابوا لي دارك. حاسبني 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 غير اللي بقالك بدي غير اللي بقالك. يا من عينه ربراب في مناصب لكي يسكته ولكي يستخدمه بوقا له، ويا من استرجعه علي حداد وعينه وزيرا للمالية ليتحدث باسم اللصوص ويقمع الشعب ومطالب الشعب باسم التقشف. لست وزيرا للجزائريين، أنت وزير لربراب وعلي حداد.